يلا سعد الله مساءكم بكل خير. والله وين هو في اخوان؟ هذا الذبان صار له ساعه. Me do my two step. ساعة كاملة وهو داير. بده شرة يا ناس ترى. طلع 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 مدروخ مدروخ والله مدروخ الدروخ. هم طالعين له حمامات النهار. ويو ما شاء الله الطير مدروخ بده يحط بس مش عارف. فقلنا اذا حط يا سيدي، اذا ما حط انسى غرامك يا معلم. انسى غرامك راح. هاي الهند يا معلم يتألق يا ناس. والله لا مش بوز هذا يعني معك بوز. رد علي. مطرف يا ناس. مش بوز هذا سافر. شرفك والله العظيم. طب شر فيها تأكد. والله بوز معك. طب شر هاي الحمام فيها. خليها راح خليها الحمام. هاي في اثنين طلع. هي المتأخر. لا مش متأخر هذا كثير. طب هات خلنا معك. هات انا صوت. شباب معنا بوز هسه قطعنا هسه معنا يا اخوان بوز زي ما انا شايفك يا بدر. معك بوز متأكد؟ اذا انا المتأكد هذا انساه. هذا طلعت المقصيص. قال لي هسه ورجيك بس يا رب يحط. توكل على الله بس انت يا بدر. احنا قديش بوز كشين؟ اثنين، العمري والبوز اللي قاعد بغير صح؟ هاي حطه. هذا كشمير تبعنا. زاج الفرخ هذا. حط اقعد انت بس. والله كانه حط على سد. لا هي زاج الفرخ. بدر انا بقول لك صح. خليه عادي على راحتها يا بدر. خليه ما دام انه راكب فيها بتحط محط واحد على راحتها. بوز احلس يا بدر. لا مش احلس. انه مضبوطات. لا يا عمي. إلنا والله فكرت يا زلمه. اسمع انا ناسي اللي احس فيها ولا لا. والله يا عمي هنا انا هاي شر على الفاضي. بس فيها والله يا اخوان. طلع لنا البوز. يا هذه الفضايح طلع لنا البوز. بس الباب سكر من الهواء. قلت لك سكر الباب. حابس بس البنر غاد بحبس. جيب الاسكندراني. خلص خليه اذا دار حب القعده.
انس باقي يقول لك كشميري بوز وما بوز، والله لا شايفين بوز ولا سخامبين، طلع مش بوز. والله فكروا مش هذا خرب لنا الدنيا هنا. اخذ ثاني برا واخوه الثاني برا، حمامات تكون برا لسه ما خلصت. طبعا نطلع الفراخ. والله اليوم لا انا طلعنا فضينا ولا انس طلع في ظل الفراخ ولا طارت ولا. انت طلعت الصبح؟ انا اساسا صح دكتور اسنان. الفراخ ولا نشرناها ولا شيء، عاد امبارح طلعناها انها تتنشر شوي بس سبحان الله اليوم ظلت مرتاحه. يلا ما اكلت ولا شربت. هسه راح نطعميها ونشربها ونظبط امورها ونمعكها معكه كامله يصير امورها 100%. بس قبل ما نشربها ونطعميها شو راح نسوي يا ناس؟ هسه الكتات هسه انس راح يفرجيكم اياهن كيف صارن. طبعا في ناس كثير سالتنا وين المخاليف اللي قبل اللي انكرشت، وين رحتوا فيهن، شو سويتوا فيهن. هسه راح تشوفوا شو سوينا فيهن. هسه راح نشوف مع بعض شو سوينا فيهن. طبعا عندنا هان اللهم صل على سيدنا محمد. انس في البولنديات الاثنين هذول خلاص. في عندنا البولنديات الاثنين. هي واحد. وين الثاني؟ وين الثاني؟ هي واحد طلع كيف رامي. هسه بس انا امسك لكم اياه ببين معكم 100%. هي واحد والثاني هي رامي. راميات رشتين طلعوا البوس كيف رامي. هذا رامي ماكل 100 اكس البوس هذا قد ما هو مش قادر يطير يعني حرام. فاحنا هاي شغله كل سنه بنسويها وان شاء الله انها تستفيدوا منها كلكم مع بعض. شغله يعني كويسه بنصح فيها الاطباء زي ما بيقولوها. فرخك تكون محافظ عليه، مخلف تكون محافظ عليه 100%. ايوه فوت بس امسك لهم اياه فرجيهم اياه. فكر. يلا. طبعا يا شباب شايفين البلند الازرق هذا بواقي الاربعه. هسا هذا بصير حامي يا اخوان وقاعد بغير يعني لده كيف؟ اي قاعد مكلش قاعد بغير ومخه بصير فاضي لانه الطير كل تفكيره انه ايش؟ بده طيره. طبعا هذا بنقصه من عند البواقي. يا عيني عليك. زي هيك. بنقص من تحت البواقي. بنقص برضه من تحت البواقي. قص له 4 رشات 5 رشات حيث انه ايش ما يطلع الصور ويقع. 100% اصول يا عمي. طلع عصافير ما عليه. عصافير ما عليه. هي فتحات. هذا اخوان هيك بنطقة عندك الفرخ وانت مش داري عنه. عشان تكسب فرخك انت يا عمي بدك تحافظ عليه كمان. منه برتاح ومنه بغير ريش وبخلف عندك على الارض والطير مكروش. طير مكروش رصاص. هيك هي قصنا ذيله. في عندك اخويا بدر. اخوه الثاني يا حبيبي. اخوه الثاني برضه. طلع هي على صح؟ ايوه طلع كيف هذا هنا؟ طلع كيف رامي رشتين؟ برضه بواقي الاربعه. شايفين برمي رشتين برشتين شباب. هذا الطير اخوان بنصاد عنده والله بنصاد مع انه قوي الفرخ ومكروش عندك 100%. شايفين كيف كات؟ رامي. لانه الفراخ هسه مخها بتصير فاضي على بواقي الاربعه لما تمخلف عندك 100%. طبعا هسه في ناس بتكش فراخ اكيد الفرخ بكون قوي بواقي يا عمي زي ما اقول لك شغله فرخ بواقي التسعه ما حدا بصير. فرخ بواقي الثلاثه رشتين بنصاد. يا عيني عليك. هاي معلومه يعني الكل بيعرفها يعني بس احنا نحب ليش نفرجيكم اول باول للي ما بيعرفها. قال الفرخ هيك بتكسب وانت. بواقي الاربعه يا عمي قص وعلى بواقي الثلاثه. انا من 4 ل3 بحب القص. 4 ل3 بكون الفرخ زي النار وبنطق. اذا واحد بمسك لك اياه خاصه اللي حواليه ناس طلع ذيله قاعد بغير الطير يا زلمه. يعني حرام. حتى امبارح شفت كيف يا زلمه شراديات. ما خلص تعلوا لما ينزل ضل نخوري. انس البوز البويز طلع البويز. كويس بواقي ايش؟ بواقي الاربعه. طلع كيف فاتح ريش. شايفين بواقي الاربعه يا شباب. انا بحب اقص عشان اضمن الفرخ 100%. ما شاء الله سيف بلش يعبي بزرد كش وطا. بزرد كش يعني مش نخب بس عندنا هذا بنسميه نخب يا قوه نخب. بالضبط. نقص من بواقي 4. ايوه. بعدين يا شباب الفرخ لا يتسحب. لا تسحبه خليه يخلف لحاله على الارض وسحبه اللي ورا المكسرات هذول. لما يزيد اخر ريشه سحبوا البقيه اللي ورا. بس في ناس بتسحب عادي بس انت اذا ماشي بدك تكسب صحه. الفرخ لما تسحبه شباب لانه النسل كله دم يا زلمه وعصب. وصلت كيف بوخ الصحه من الطير. فالافضل انه الطير يرمي على راحته عشان يضل صحته فيه منه فيه. اذا الكبيره زي ما انت بتسحبه زي ما بيستضعف لانه هذا يا اخوان نسل والناس الاخوان تسحب صحه الطير كمان. عندك يا طويل العمر البوس يا باي البوز لو تشوفه. هي البوز هذول طبعا كشف الفحول يعني. هذول فحول حتى لو طيره كمان عادي.
بوز باقي الاربعه. طلع وجهه يا زلمه، والله فرجيهم وجهه. طلع يا عمي غلط غلط يا حبيبي. بص يا عمي، احنا عندنا في حوالينا ناس يعني لسه عندنا الحمام القويه طالعه، فهذول مش راح يعطوا نضالهم الا من مغلفن. بس وإنما كريش يعني مكريش ملاعين تقص من عند البواقي، بحيث انه ايش تعرف فرخك قديش صار. كيف بالعالم ترمي هيك لما يصير على الصمايه، لما يصير هنا سحبوا البقيه. سحب الباقي بتلاقيه جاهز، تلاقي لحاله طالع مع هذولاك. طبعا ان شاء الله هذه من قصه راح نفرجيكم الباقيات. المخاليف اللي قصيناها جهزناها كمان، طلعوا بلند عينه مدمع يا زلمه. مدمع بس متحسنه شويه. كويس. هذا فوق ثاني. ايش في كمان؟ في عندك انس النوري الاسود. النوري الاسود هذا هندي. اي النوري هي. هذا لا مش هذا صغير. هي على الارض. قديش هذا؟ هذا لا بواقي. لا انت هذا نزلته مزهور قديش صار؟ مزهور لسه بواقي السبعه. يبقى وين؟ والله شوف قديش بواقي. عشان هذا عمره ما انمسك ترى كثير مفعفط. باقي 2 4 6 7. لا صغير كثير هذا. خلص هيك الامور تمام. بس هذول طبعا شباب هذول هسه راح نعزلهن مع المخاليف اللي ظلت. باقي 5 لسه. هذول شباب راح نعزلهم مع المخاليف اللي قصناهن قبل. وهسه راح تشوفوا المخاليف كيف وضعهن، وانس عمك طقمهن. فقعهن يا اخوان خلاخيل، اشي مفخره. هسه راح تشوفون. خلينا بس نعزلهن على السريع ونمعكها مع بعض ونغير ميتها عشان نطلعهن قدام. انس انا شباب هاي جهزناها الفراخ. صلوا على النبي واذكروا الله يرحمه. اللهم صل على سيدنا محمد. تبع لي على الخلاخيل يا انس. باقي الخلاخيل اخوان اللي مش ملبسات هذول لسه قصناهن. لسه قصناهن ما عدا الشخشلي هذا على الاغلب انه طيره. بالضبط. الشخشلي طيره. والشفراي على الاغلب انها طيره. يعني ما شاء الله من كل هذول كشف طيرتين الحمد لله رب العالمين. احنا نصفي لنا 30 40 فرخ. لا نصفي لنا 40 يعني. والله بنلحقن 50 معنا. نلحقن ان شاء الله. بنشد حالنا بنلحقن. طبعا هاي الفراخ لبسناها كلها طقم واحد اللي هو برتقاليات ودندشه. كل واحد برتقاليات ودندش. شفرات ما لقينا الا للمصري الاصفر اللي نبطيهم اياهم. المصري الاصفر طبعا حمر لانه خشن الطير. طبعا حمر لبسناه شفرتين ودندش. هيك يعني اغلب الكشيشه بتلبس. اغلبها طباشره فيها نسبه كبيره من الدبابنه يا ناس الزرق. بالضبط. هن كلهم طقطيق يا شباب. هن كلهم طقطيق. هذول ان شاء الله بذره النعمه. راح نخليهم راس كامل، راس صبح. طبعا هذول السنه هاي هذول ثقل لما يخلف من الخلص. السنه اللي بعديها يعني بنطلع لنا منها 20 30 كوم بكون كوم، لان بتكون عمرنا سنه ان شاء الله. اذا كمل معنا طبعا راح نكون فيه 15 او 20 وحده من هذول ان شاء الله. بتكون هذيك تعبان منها 5 6. بنريح هذيك يعني هيك. الكوم لازم كل واحد كل سنه يقلب الكوم اللي عنده. طبعا هاي احنا بنفضل لاي كشيش. في كشيشه بتسحب، في كشيشه بتقص، في كشيشه بتخلي حمام زي هيك. بس هذا الشيء غلط. يعني غلط. هسه اذا بكون مثلا لحاله بكشي خليهن عادي. بس في ناس بتطقطق. صحيح. يعني تصير ما بتلاقي شاد، ما بتلاقي راكد بضلوا مع الحمام 100%. هسه في كمان شغله ثانيه. هسه في ناس بتركوها تخلص لحالها، بحشرها بخش زي هيك بترمي لحالها. هذا الحكي عادي. مثلا بدعمها شعير، بدعمها ذره بيضاء. هاي طبعا احنا قاعدين ندعم فيها علف حموده وذره بيضاء. لانه احنا شباب كمان احنا يعني ما بنقدر نشرب الغرفه هاي لانها صغيره علينا. نطلعها فبنقصها. هاي ما شاء الله تقريبا فيها 26 27 وحده. والله ما بنعرف بالضبط. ظل الخمسه اللي قصيناهم ولا الاربعه لبسهم خلاخيل يصير امورهم 100%. هسه راح نطلعهم مع بعض. نشوف كيف هذا. تعال. طبعا عمك انس دائما يعني كل يومين 3 بحط لهن ميه وبتحممن مع خل. اي ما شاء الله. كلها طقطيق يعني فيش فيها خشن ترى. هذول فراخنا كلها ما شاء الله. فراخنا طول ما انت بتزق فرخ سطحك تعتني فيه يعني الواحد بنتج بيسوي بيصير بيعمل. البوز زعلان يا اخوان. زعل البوز. بكره بيرضى يا معلم. طبعا هاي المصري هذا مقر. وهذا والله كان بده يموت المصري. هاي المصري اللي كان بده يموت سبحان الله. طبعا المصري والبولندي الابيض هذول كان بده يودعك يا معلم. بس الحمد لله رب العالمين امور. طبعا المراس هذا فحل كشف يا ناس. مراس القراقطه اللي مزهور فحل. زي ما قلت لك يا بدر. زي ما قال لي الشفر الازرق والشخشلي. بس الشخشلي حاسه فحل يا اخي. لانه بواقي الرشتين. والله الشخشلي حاسه فحل. هاي المقاصيص تلعب تتمشى. طبعا بنضلنا حشرينها مرات لما يكون الجو حامي
بنطلعها بنحممها، بنحط لها خل بالحمام انه ننظف ريشها بحيث انه ترمي بسرعه. يعني معتنين فيها الله بيعلم شو بنعتني فيها عشان نطلع مخاليف زي الناس ونجرودهن زي الناس وندزهن زي الناس، وان شاء الله انه راح تشوفوهن على الكوم بس صبح يا ناس، كوم بس صبح ان شاء الله. راح قد ما نقدر انا وانس وبلال نسوي لها حركه 50 مخلف يكون رصاص مكروشات 100%. ان شاء الله هذول بذر الدز الصبح ان شاء الله، هذول بلحقن الكوم الصبح ندزهن نوعيهن ندربهن ناخذ منهن بيض، اللي حامل ناخذ منه بيض مثلا، الصغير كمان ناخذ منه بيض. يعني هاي الحمام قاعده بتحمى شوي شوي. بضل عندنا هذول فيه كم من واحده شرسات يعني زي الجلف القرقاطي، هذول المكاريش مكاريش، المزهور مكروش، النوري مكروش، النديات السود ملاعين، النوري الاسود. يعني هذول بشكل عام كلهن مريض ما عدا الجداد اللي حطيناهن جداد هذول لسه. ان شاء الله هذول كمان شهر ونص، وين اقل من شهر يا ناس، شهر بدن شهر بكون كلهن زتات، بواقي الاربع بواقي الثلاث. هذا طلع ابن الحرام عادي. هذول ان شاء الله شهر يا ناس بكونوا مسحبين حركه 5 6. يعني يصير الوضع استاكوزا يا معلم، كله استاكوزا زي ما بدكم زياده. ولا بده كارش نكرش على راسه الصبح اللي جاهز، اللي جاهز بنكرش على راسه. هسه اللي بده جرد بنكرشه 100%. طبعا هاي مخاليف اللي كل الناس تعلق عنا ايش سويتوا فيها، واللي بقول تضربت، واللي بقول ابصر وين رحتوا فيها، ولا بعتوها. اخوان احنا ما بنبيع مخلفنا عشان تكونوا بالصوره. طبعا هذا كان مقطعنا لليوم. بتمنى من الجميع اذا عجبتك الحلقه لا تنسانا باللايك وزر الاشتراك. بتمنى يا اخوان من الجميع يشير المقطع مين ما بده. هاي كانت حلقتنا لليوم. ودوسوا بنزين واكتبوا لنا بالتعليقات كيف شفتوا المخاليف.